صلى عليك الله يا خير الورى تعدد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس يا خير الأنام وأطهرا نفديك بالأرواح. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. صلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل صلاة وأزكى تسليم. أهلا وسهلا بكم غاليتي مشتركاتي الوفيات، لكم وحشة كبيرة. غبت عليكم البارح، كان عندي شوية شغالات وضياف وتحضيرات راكم تعرفوا. والله رغم التعب رجعت لكم بسرعة وأنا كل شوق لكم باش نحط معكم هذا الفيديو اللي كانت عشاء للحباب هكذا، عرضة خفيفة. حاولت نشارك معكم يعني أهم التفاصيل برك، مش كلش بصح بالك طرق تزيين، بالك الوصفات راهي موجودة في القناة. إن شاء الله تستفيدوا منه ولو بالقليل، وسامحوني ثاني مرة ثانية على التعب ولكش ما هفوت. بسم الله على بركة الله. نحضروا الحساء تاعنا اللي هو حساء اللي هي حريرة الغرب، وصفة أصلية عطاتها لي حبيبة قلبي أم محمد، يعني بطريقتهم درتها بحذافيرها، غير في الأخير برك من بعد تشوفوني وش ما درتش. هنا تشوفوا ديروا كلش بارد في بارد. 2 حبات بصل، 3 حبات طماطم، طرف لحم وطرف دجاج. انا عندي 2 ليكوت ونصف صدر تاع الدجاج وسني ثاني. قالت لي ديري الجزر اختياري، راه يعطيك الحلاوه واحد البنه رهيبه، والكرافس الحمص. وقالت لي ديري مكعب تاع الجامبو يعطيها بنه رهيبه. درتها بحذافيرها، مانيش حابه تجيني صامته ونتبهدل. والحمص توابل ومغرفة كبيرة تاع طماطم مصبرة، والتوابل فيها ملح، ثوم، زنجبيل، ثوم تاع فصوص هكذاك، زنجبيل، كركم، الكروية ضرورية بزاف الحريرة تاعهم الكروية، والفلفل الأسود والفلفل الأحمر الحار والحلو. ان شاء الله ما نكونش نسيت والو. ام محمد هاي تسمع فيا، ان شاء الله نكون شرفتك ودرت الوصفه بحذافيرها. ندير دوكا كلش بارد في بارد، ندير عليها كميه تاع الماء. انا كيما هنا لاكوكو تاعي تهز 5 لتر، راح ندير لها انا ما نوصلهاش حتى ال5 لتر تاع الماء، ندير لها حوالي 3 لتر مع الخضار هذه. وحاولت نديرها كيما راهي لاني نعشق حاجه واسمها حريرة الغرب من نهار دوكتها، وصراحه بالطريقه هذه اللي عطاتها لي والله غتجيس نفسها بنه رهيبه. وشني هي مع الاخر قالت لي ديري التيشه هذه تاعهم، تيشه القمح، تيشه الشعير ولا تيشه القمح، واقيلا ما نصلحكوش. نسيت. انا درت الفريك، ما عنديش، درت الفريك وجات مليحه وجات تسخف. فقط ثاني الحمص قالت لي ديري في كيس، ما عنديش انا الفيلي هذاك اللي نطيبوا فيه، وما حبيتش ندير في كيس بلاستيكي تفاديا يعني الكيس يطيب في المرق وهذاك. خلاص درت كلش بارد في بارد، ونغلق لاكوكو تاعي ونخليها طيب مده نص ساعه حتى 40 دقيقه. انت واللحم تاعك اللي درتيه فيها، هاي انا بسم الله ما شاء الله هكذا ديجا بنينه وتكون تتكل هكذا. درت يعني كيفها، ما تقوليش لي نحيتي البصله وطيشتيها، هي هكذا قالت لي نديروها. قالت لي ما نقلبوش البصله ما نخليو غير طماطم والجزر ونمعسوهم يهبط كامل المستخلص تاعهم. والحمص اللي تعبني دوك نقعد نقي فيه، تجيب هكذا تبعت قد واش قالت لي، تجيبي برمه وكسكيس تصفي فيهم المرق تاعك، تفرغي كلش في الكسكيس، تهبط المرق ويبقاو الخضار كامل. نحيت انا الحمص وحده والبصل والاخر الكرافس هذوك نحيتهم طيشتهم. قالت لي ماهيش ما نرحيوهاش كيما الحريره تاعنا ولا الحريره العاديه، كيما حساء الخضار ينحيو وما يخليو غير طماطم، نحكمها من بعد غير بالفرشيطه هي والجزر. فوالا هاكم تشوفوا معي نحيت قطعه صدر دجاج ونحيت قطع ثاني اللحم، نحيهم من بعد انا فتتهم وقلبتهم، ما رحيتهمش يعني والله خليتهم قطع يبانوا في المرق.
ونقيت الحمص تاني تاعي ولا غنحيتو بالوحده بالمغرفه ورجعته للمرق، لانه الحمص ما يترحيش، يخليوه هكذا كذاك هو بنتها وباعها. نحكم دوك هنا غير الجزر والطماطم، هي نورمالمون نديروهم في الرحيه اليدويه هذيك. ما حبيتش نزيد نجبدها ونكثر على روحي الماعن، راني نحاول نقص قد ما نقدر. حكمت هنا برك هكذا بالفرشيطه، غبطت كامل كيما نقولوا العصاره تاع الجزر والطماطم. هنا رجعت الزبيب ورجعت الحريره تاعي تغلي، قلبت فيها زبيب، عفوا الحمص، راني زبيب نخمم في الفرنسا. هنا اللي قالت لي ديري ملعقتين تاع التيشه تاعهم، انا ما عرفتش واش هني، درت ملعقتين تاع، يعني هذه ثاني مره نديرها بالاخر بالفريك تاعنا نورمال، باش نديرها بالمرمز وليت خفت الذوق تاعو قهوي. هو اصلا نحنا مولفين نخلطوه مع الفريك، جامي درتو وحده. دوك نجي ندير الخلطه اللي نعقدو بها مكعب بالجامبو. قالت لي ضروري يعطيها بنه، كيما قلت لكم ما حبيتش ما نلقى على بالي موش صحي، ما حبيتش نفزد الوصفه، حب ندير حاجه هكذا بنينه. زوج ملاعق تاع فرينه، مغارف كبار فرينه، فلفل اسود، مكعب تاع مرق الدجاج، وملعقه تاع زنجبيل، والقليل من الكرويه. ونقعد نخلطهم كامل، نحلهم بالماء نحلهم بالماء، نحاول ما نخليش هذوك لي غريمو خلاص، نحلهم مليح ونديها فوق صفيه. ميم ما تحبش ديري الصفيه فرغي، وبنفس الوقت كي تحركي باش تطيب الفرينه وما تسكربعش معاك. والمرحله الاخيره ثاني الفرينه خليوها طيب، ما تزربوش عليها، خليوها طيب حوالي 8-9 دقائق. انا استعملت الصفيه وفرغت الخليط تاعنا، يزيدها قوام، تجي تثقل كيما نقولوا، ما تبقاش خفيفه. ومع التوابل في الاخير خي نعرفوهم يمدوا بنه كبيره. هي في الاخير ديما تقولي ديري زيت سيترون، مبشور ليمونه والنعناع. انا درت النعناع فقط. المره اللي قبلها درت زيت سيترون، قال لي المعلم ليه هذا درتي نطار سيترون، هذه ماشي حريره. ملا ايفيتيت هذه المره ما درتش، درت نحط القارص اللي يحب يدير عصره، كل واحد يدير عصره قارص في البول تاعو. ضفت النعناع، بعد ما خليت، قلت لكم كي نصفيوها مليح نخليوها تزيد تغلي شويه 6 ولا 7 دقائق. الفرينه ثاني تحب طيب باش ما تبقاش الريحه تاعها. وضفت النعناع والحمد لله تحصلت على ابن واروع حريره الغرب. حريره الغرب وتبريد القلب. اول مقبله في البلاطو تاعنا تاع المملحات اللي نبداو نحضروها اليوم هي كرات لي كروكيت تاع البطاطا. هذه الوصفه في اصلها تجيب صدر الدجاج والبطاطا. انا تيلمون دايره اللحم والدجاج وشربه الاخر ولا سوب ثاني فيها الحريره فيها اللحم والدجاج، ما حبيتش نكثر، اصلا تجي الدنيا تقام وتجي الدنيا ثقيله هكذاك، حبيت نديرها بالبطاطا فقط. غليت 2 حبات كبار تاع بطاطا في الماء والملح والورقه تاع الرند باش ما تجيش صامته وتجي فيها الريحه مليحه. وقطعت مربعات تاع جبن شيدار، اي جبن ديري، ميم جبن الابيض العادي تاع المثلثات ولا الجبن تاع الميزان، هذا ما كان. وتبلتها بشوي ملح وفلفل اسود والمعدنوس، كثرت فيها شويه حتى يولي لونها رايح للبيستاش. ندير هنا كرات معتدله هكذا. نعرفوا جيت نهضر حاجه على راس لساني، استغفر الله يا ربي. هكذا ندير كرات، نحاول اللي عندهم هوس بالميزان ولا ضياف ولا حابين تخرج كلش قد ستريكت يوزنوهم فقط، يديروا هكذا حوالي 30 غرام للبوله، راح يجي ثاني شكلهم رائع. مع انه المملحات تقدري تتحكمي فيهم شويه ماشي كيما الكاطو. درت انا هنا مربعات تاع الشيدار كملتها، والحبات اللي قاعده درتهم اصابع للاطفال، هما ضيوف الرحمن، كي نفرحوهم هما كل الدنيا وما فيها. هذه هنا من بين الحوايج التحضيرات المسبقه ثاني. هنا خدمتهم في الليل ورمتهم في الفرينه ودرتهم في العلبه حتى للغد ان شاء الله، وقت يعني نبدا نحضر في الاطباق وباش ندير لهم البيض ولا شابليغ ونقليهم. بيض والخبز المرحي المحمص ونقليهم. دوك نرمدهم مليح في الفرينه. هي تقدري ديري كلش في الليل، انا بالعربيه ما حبيتش نخلط البيض في الليل، درتها هكذا برك. وهنا بدينا نحضروا الاطباق تاعنا، نوجدوهم للعشاء.
بايتين وظالين في الثلاجه لقيتهم واجدين حاكمين رواحهم. هذه ثاني من بين التحضيرات المسبقه. لي كروكيت هذو قلت لكم كي تحبوا عندكم شوف الاخر يعني طلين كيما العرايس جدد ولا ضيوف هكذا ماكش نديرها غير طبق رئيسي كيما نقولوا نوع فقط من اللحوم. ديري لهم صدر دجاج، صدر تاع الدجاج تكوني مطيبته في مسلوق، طيبته في شويه مرق ولا، وترحيه وتخلطيه مع البطاطا المشرشمه، بطاطا مغليه. هذه هي اصل لي كروكيت هذه المقبله. هذا مكان ونجي نقليهم في زيت غزير باش يتغطاو ويطيبوا لي كامل نفس اللون كيما الفوق كيما تحت. مليح بزاف مليحه الفريتوز في الكروكيت، ما يحبوش التحريك بزاف، تساعدك ما يتحلولكش الحبات تاعك. هكذا نكمل كامل الكميه تاعي طيب لي كامل ما شاء الله نفس اللون. مليحه بزاف الفريتوز في الكروكيت هكذا في هذوك وسمهم هذوك ارجل السلطعون نتفكر سبونج بوب. تساعد بزاف ويطيبوا من الداخل. المهم لي كروكيت بصفه عامه مليح بزاف طيبيهم. واش راني خلط مليح. حان وقت سلطة بيض الميموزة اللي تجيوني عليها طلبات كثيرة يحتاجوها الناس بزاف في العرضات. بالك البنات هكذا اللي يجيبوا لهم مسهم يحبوا يديروا هذو العفايس قالوا لي ديرنا طريقتك. انا ما عنديش طريقة خاصة نديرها بالطريقة يعني اللي نخدموها بها الجزائر كامل. درت صفار بالك انا ندير بتي سويس ما على باليش لا يديروه كامل والله. خليو لي تعليقاتكم. ندير هنا درت صفار بيض تاع 3 بيضات وندير مع علبتين بتي سويس الحجم الصغير هذا. اللي ما عندهش دير لايوت ناتور الكبير بصح من الافضل تشري هذا هو اللي يجي بنين بزاف فيها وتجي حكمه روحها يعطيها واحد الذوق بنين بزاف. اللي يحبوا يستعملوا في المرحله الميكسر ولا الباتر. انا ما حبيتش نزيد نستخدمه يعني اكثر بكثر. وميم ثم ليه ما كانش حاجه قاسيه ولا صلبه. نديرت العلبتين هذا ما عرفتش نقولوا علبتين تاع البتي سويس ونص ملعقه صغيره تاع الموطارد. ملعقه صغيره انا مزوجش كثرتيه والله. ونجي ندير كميه المايونيز حوالي 3 ملاعق تاع مايونيز. توجور نستعمل مايونيز رينو منتوج الولايه يعطي بنه كبيره وكما نقولوا حكم روحو خاطر ما نحبش المايونيز هذيك تعود سائله. فوالا هذا ما درت. وكنزيد ندير شويه فلفل اسود وشويه ملح وشويه كركم. الكركم يعزز اللون تاع صفار البيض يجي اصفر مليح بزاف وما ينطو يزيد في البنه وفي الفائده ان شاء الله. هذا واش ندير فيها توابل ونكمل غير بالملعقه. وسيكم اللي تحب يعني تزرب ليلي دير بالميكسور ثواني والكريمه تاعك واجده. انا نتنسعفها فقط بالملعقه فوالا حتى تحصلت على كريمه رطبه ما شاء الله. اختفى تماما القطع تاع صفار البيض. نستعين نديرها في بوشادي هكذا ونملى الفراغ تاع صفار البيض تاعنا. سلطة ميموزة رائعة لذيذة جدا تصلح للعرضات العائلة من تعودي قاعدة نهاية الأسبوع تحبي تقلجي وليداتك. السلطة هذه سلطة جزائرية عريقة على ما أعتقد جزائرية. خلوا لي صرا رايكم بسك كلمة الميموزة هذه تجيني تاعنا. خلوا لي صرا في التعليقات. هكذا نكمل نعمر البيض تاعنا كامل. فوالا يجي شكلها جميل. نحاول ندير لها نكسر اللون فقط. درت ورقه تاع معدنوس دون مبالغه اصلا هو راه مزين روحو بروحو هكذا ماهوش محتاج تزيين كبير ديجا كيما راه هكذا سيبو راه مليح. فقط هذيك الاضافه تاع يا خا كيفاه جبتو تخلعت جا الطبسي داخل في التليفون. ساعات نكون ندير الزوم وما نتولاش. قلت لكم درت هذه الاضافه فقط تاع ورقه تاع المعدنوس لكسر اللون كسر اللون الاصفر باش تجي باينه. فوالا هذا مكان. ونقدمها في ذوك الملاعق هذوك تاع المقبلات. تقدروا تحطوها فوق سلطه تاع ورق نورمال تحطوها تفرشوا لها مع
ودوكا نجيو نحضروا اكواب الكريمه اللي زيناها بالكراب هذوك. استعملت علبه من الكريمه، نعطي لكم النوع اللي استعملته، وزد له انا هذه اضافه من عندي فقط. زدت له علبه تاع بتي سويس على جال باش يجي متماسكه. والجبن اي نوع عندكم، من الافضل تاع كيري والله، يعني الجبن الكريمي هذاك. انا ما عنديش، درت جبن مثلثات وديته، رحت طلعته بالباتور حتى نولى كي الكريمه، وحطيته بجنبي، درته في لابوش ادوي. ما حبيتش باك اختصرت هذيك المرحله بس بالباتور فقط، هذا ما درت فيه. وجيت هنا الاكواب الصغيره تاعي هذو بيسك يحبوا يجيو هكذا شوي برك، ماهمش تاع شبعه، ما يجيوش يقهموا، ما تقديش تاكلي كيس كامل كبير تاع كريمه الجبن هكذا برك مع الخبز ولا البان دومي اللي انا حاطينه بعد مع في البلا. يجي لذيذ جدا، تجي رائعه الكريمه، تجي في سلطه الكؤوس، حاجه يعني بنينه بزاف. هنا نجيب نقليو لي كراب هذو تاعنا، يتباعوا هكذا في سوبيرات. اللي ما تقول لي صوريهم منا، بلا كاين اللي ما يعرفهمش اللي مالا. نجبدهم من المجمد غير يطلقوا شويه، نحلهم الكلاصون هذاك اللي فوقهم، نقليهم مباشره في الفريتوز. من الافضل لما كاينش في المقله نورمال، ليسونسيال يتغطاو بالزيت باش ما يطيبش جنب زي وجنب زي، يطيبوا لك كامل كيف كيف. سامحوني على التعب والفيديو طويل، وحاولت اني نلحق ونديروا المونتاج. راني نديروا المونتاج بالطرف وناسانه وتعبانه وهكذاك، وحابه نشارككم كل شوق اليكم وفرح وحب باش نزيد نشارك معكم فيديو جديد. نخليهم هكذا في الزيت، ما نقويش عليهم الزيت، يبقاو من الداخل نيين ومن برا يحمروا. ديما نسخن الزيت مليح ومن بعد ندير نار متوسطه فقط. انا سخنته مليح ومن بعد درته على 150 درجه. ميم نتوما في المقله ديروا هكذا. واللي ديما يسالوني مين يشوفوا الفريتوز، راني ندير على فيديو كامل البنات، شوفوه برك في القناه. سي بون، هذا هو اللون اللي كنت حبيته. نجي دوكا انا كنمسه فقط نحطو فوق هكذا فوق الاكواب تاوعي. مالغري جا الكوب صغير وجات كبير عليه، بصح جاو مليح، جاو بنان. انا عندي امير بني اللي يموت عليهم هذو، يموت عليهم. انا يعني صراحه من نشتي غير كعدو كاينين ضياف ولا نحب نزكي بهم ولا نزين بهم. فوالا دوك نجيب لنا بان دومي او خبز التوست، نحاول هو اللي نديرو قاعده الكريات السفيريه تاوعي. مع اني ما كنتش حابه ندير، بما اني ما كنتش حابه ندير قاعده تاع صابلي صالي، الوغ هكذا يساعدني. مش حابه نشعل الفور على قدين حاجه. ودرت قليل من كريمه الجبن المتبقيه معايا باش تلصق لي كريات سفيريه، وزينتهم كيما قلت لكم هنا بالكريمه اللي بقات لي من بيض الميموزه. زينتهم من الفوق بيسك فضلت، عطات شكل جميل. ما نحبش الالوان بزاف. ونكملوا دوكا البلا تاعنا، بلاطو تاع المملحات، تشكيله المملحات تونه فرن. نكملوها بالكومونبير هذا باني، نقطعوا مثلثات ونقليه في نفس الخلطه اللي بقات لي تاع البيض والخبز المرحي تاعنا. نقطعوا هكذا مثلثات متساويه نوعا ما، ماهيش علوم دقيقه ولا. ما نديروش انا في الفارينه، مانيش حابه ندير ديك طبقه سميكه بزاف. نديرو مباشره في البيض وفي الخبز. هذا من تولس بلي لوجين كيف مدت الطبسي بسلامتها، راهي يخرج الخلع. بكل نوم نعدلو دوك شويه نتولى ليه. هذا مكان ونروح نقليه في نفس الزيت اللي قليت فيه المقبلات تاوعي. جوست ما جهد ما يحمر برك، يزدي هذاك اللون ذهبي برك، نحيه يجي بنين بزاف ويمشي بزاف مع اللي سوب وكنوع من المقبلات. فوالا دوك نجينا لتقديم الطبق. جات له جاي تعاون ومن بعد ما لقيت راسها كيفاه تحط، نحطوا الاكواب تاع كريمه الجبن تاعنا اللي درنا له مايس وكريمه جبن وهذو ارجل السلطه عون هذو. من نجي نهضرهم يجي نضحك، يضحكني اسمه ارجل السلطه عون هذو. قليتهم كيما شاركت معكم. والمقبله الثانيه تاع كريات البطاطا ولا تاع سفيريه كيما قلت لكم اصلها ديروا بالدجاج. انا تالمهم دايره الدجاج واللحم بزاف، ويجي كلش باللحم والدجاج يجي ثقيل. نجيب البطاطا وجبن كريير ولا جبن شيدار من الداخل يجيو خفيف بزاف. وتجميع عفوا وتزيين كيما قلت لكم الكريمه اللي بقات لي من بيض الميموزه.
هكذا حطيتهم طريق من كل نوع، واللي بقاو منهم وكل خشتو درت كميات اكثر من هذو، حطيتهم للوليدات، درتهم في طبسيل ثاني الاحباب، احباب الله الاولاد ثاني نتهلاو فيهم. والبيض حبيت نحطو فيه هذو الملاعق المعوجين هذو تاع المقبلات. وهنا نكملوا تزيين طبق. ودوكا نجيو للطبق الرئيسي اللي ما دا مني لا وقت لا جهد لا تعب. هذوك تفيتي في الرقيق، والخدمه هذيك الرقيقه اللي تدي منك الوقت بزاف. ها الكرابع، الكؤوس الحوايج هذو العصريه تدي اليد بزاف. المفرمسه اصلا كي تكون واجده العجينه تاعها كي اللي ما درتي والو، عليك غير تنصبي المرق وقطعتها بهذه الطريقه. واكيد راح نفورها كيما درتها معكم الوصفه العام اللي فات، قلتوا لي حطيتيها مباشره ما فورتيش. انا صورت برك، ومن بعد كي جينا ناكلو نفورها، تعرفوا تبرد سور بلاص، تسخن ذم وتبرد ذم. هنا نوجد الطبق معكم، ومن بعد وقت اللي نجي نسربيها اكيد نفورها ونسمخها بالزبده وبشويه دهن الحار. نكون شاركت معكم الوصفه بالتفصيل، راح تلقاوها في القناه، العجينه تاعها والمرق تاعها. قطعتها شرائط كما كنت درتها معكم اول مره. نحب هكذا كي يعود عندي ضيوف نحب نقطعها هكذا وتتكل بالفرشيطه، تعجبني بزاف هذه الطريقه. كنت درتها العام اللي فات وقاعده نقول لكم كيما المشلوش نشفالها كيما بك. وصحيت لي اسماء بالقط مباشره بعد تفرجت الفيديو طول ما كمليتوش، عيطت لي قلت لي شنو انت المشلوش هذا راك تقولي لي المشلوش يا قلت لها المشلوش ولا المشلوش، المهم هذيك هي. فهموني هم يفهموني بلا ما نشرح، والله غنتفكرها كيفك. حطيت هنا قلت لكم تتكل بالفرشيطه. والدجاج حمرته طاب في المرق وحمرته، نطاروا لي شويه جنحيه. راني حاولت نلصقهم بالكيردون، وحاولت خليت لفائف صغيره هكذا تاع الفطير تاعنا، الوراق تاع المفرمسه زينت بهم. حبيت نخرج من التقليدي، ما نديرش فوقها حمص وخضره ولا بيض ولا بطاطا محمره ولا مالقي، حنا ما نديروش هذوك، ندير غير الحمص. ما حبيتش نحطهم، حبيت نديرها هكذا بشكل عصري. وتبقى البنه والذوق اصلي ولا اصيل الذوق اصلي والشكل عصري. هذه هي طبقنا، ان شاء الله يكون يعجبكم التغيير نوعا ما. وهنا هذه المرقه تاع المفرمسه كما قلت لكم طيبتها بالدجاج واللحم. نحيت الدجاج باش نحمره في الفور، لحت الدجاج لحتها مقسومه على زوج، وحاولت نحيه ثمثم قبل ما يطيح. نعرفوا الدجاج ثمثم يطيب، وخليت اللحم كامل طعم بعقله. اللحم بقى حنا دهنوه بالزبده ولا مطارد ونديرو يتحمر في الفور. وزدت لحت هنا الزبيب كمل يغلي ويطلق هذيك الحماضه تاعو، هو اللي يمد البنه تاع المفرمسه، هو اللي تفرقي به بالمرقه تاع المفرمسه وتاع يعني البربوشه وذاك بيسكام كيف نفس التوابل. هو يمد هذيك الحماضه والحلاوه في نفس الوقت. خلي الزبيب يزيد يغلي حوالي ربع ساعه هو واللحم، ومن بعد نحي اللحم تاعي نحمرو. راح نحطو وحده باش ندير كون درت لحم ودجاج. هنا نجي للسلطه تاعي، عندي شويه الكرومب هذا البنفسجي غسلته قطعته هكذا شرائح رقيقه، وقطعت عفوا السلطه كيفو نفس الشكل. ومانيش حابه ندير مبالغه في السلطه مكونات كثيره ولا باش تتكل مع دوك المقبلات اللي درتهم باش تمشي لي وتكون يعني تتكل. انا ديما مجربه كي كانوا يجوني ضياف صحاب المعلم، والله ندير سلطه هذيك اللي نزينها ونتعب عليها، نقول لهم خافوا منها كي ما حبوش ياكلوها، يخليوها هكذاك. كي ديري تزيين بسيط تتكل وتمشي ما شاء الله، ما تقعد منها حتى حاجه. والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. كملنا اطباقنا تاعنا اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم واستفدتوا ولو القليل ولو حتى من طريقه التقديم. ان شاء الله يكون فيديو فيه قليل من الافاده، ليش ماشي فايده كبيره، ليش تسيدي فايده صغيره ومتعه وجوله في المطبخ معايا في اطباقنا التقليديه والعصريه. هنا مانيش راح نشارككم تقديم طاوله لانه كي يجيو ضيوف مانيش راح نقدر نكون عليه. زالوغ حطيت الاطباق برك اللي توجد نحطها، مازال ما نحطش اللحم تاع المفرمسه، دوك نديرو يتحمر في الفرن بشويه زبده ومطارد. مانيش حابه نشارك معكم كلش ليش هذو برك اللي تقدروا تديروا منهم افكار فقط، ما ندخلوش في
وهنا هاي الحريرة تاعنا، الله الله حريرة الغرب، الله يبارك. البنة والريحة راهي نديرها حلا. ثاني واش جيت نقولكم، دوك انا زدت نقطع شويه دبشه ونعناع والقارص كما شفتوني راني موجداتو، وجدنا لي سيرفيات انا ولوجين. الصحون هذو راح نديرو كلش في الابيض والاسود. دوك نحطو هذو الصحون ولي بول تاع الحريره نحطوهم في الاسود. وشني تاني حطينا الملاعق، الفراشط والمغارف من داك الملاعق وشوك. ودوك نزيدو نوجدو الكيسان والكازوز والجي. انا بالعقل برك انا ليسونسيال حاولت نخطف قد ما نقدر في لا فيديو تاعي، نشارككم ولو بالافكار. واش قدرت نخطف معكم. السلطه كما قلت لكم مانيش حابه تزيين مبالغ باش تتكلي، وان شاء الله نكملوا. واش مازالونا ضياف سي بون خلاص العطله انونسيونا ان شاء الله 21 اكتوبر ان شاء الله عوده دراسيه موفقه، يا رب يوفق وليداتنا كامل. هذه هي قعدوا بزاف حتى نسينا الريتم تاع القرايه. ومازالوا عندي شويه ان شاء الله مباركات تاع سيزيام ان شاء الله نديكم معايا، ومازالت ما خرجتش نتائجهم ان شاء الله كامل موفقين باذن الرحمن. وهذا هو كان لا فيديو تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه غالياتي ولو بالقليل. وان شاء الله ندخلوا في تحضيرات الدخول المدرسي. بركنا بكا من الكسل والعرضات والدخلات والخارجات ان شاء الله الجد ان شاء الله روتينات الدخول المدرسي بعد التحضيرات نشتغل انا ولوجين. بالي الذكر ما يقبلوا ليش لا سمعتي حوايجهم لا تهضر عليهم، ان شاء الله غير انا ولوجين نشارككم بعض التحضيرات. وهكذا غالياتي نخليكم ان شاء الله كنت خفيفه ظريفه عليكم، وما تنساونيش من صالح دعائكم في ظهر الغيب. وانا والله ما ننسى وحده منكم كيما ديما نقول لكم تحيه لكل وفيه راهي تخلي لي كلمه طيبه. مع السلامه غاليتي في